السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان بران يعيش حياة هادئة في قصره، لا يعلم أن زوجته إيلارا كانت تخطط لسرقة كل ما يملك بدم بارد. تظاهرت إيلارا بالمرض الشديد، مدعية أن حياتها في خطر، ولا ينقذها إلا عملية جراحية معقدة تتطلب تضحية من زوجها. بقلب مخلص وافق بران على التبرع بجزء من جسده، بينما كانت إيلارا تبتسم في سرها وهي ترى خطتها تنجح. دخل بران غرفة العمليات وهو يمسك يد زوجته، غافلاً عن السكين التي ستغرس في ظهره معنوياً ومادياً. استيقظ بران من الجراحة ليجد نفسه وحيداً في غرفة باردة، بينما كانت إيلارا قد بدأت بالفعل في نقل ممتلكاته باسمها. أخبره الطبيب المرتشي أن العملية فشلت، وأن زوجته غادرت القصر بعد أن استولت على مفاتيح الخزائن. حاول بران النهوض، لكن جسده المنهك وجرحه النازف كان يذكرانه بمدى الخيانة التي تعرض لها. في تلك الليلة أدرك بران أن عدوه لم يكن غريباً، بل كان الشخص الذي ينام بجانبه ويشاركه طعامه. خرج بران من القصر يجر أذيال الخيبة، تاركاً وراءه كل شيء، ومقسماً على العودة يوماً لاسترداد كرامته. وقفت إيلارا على الشرفة تراقب رحيله، وهي تظن أنها تخلصت من العائق الوحيد أمام طموحها القاتل. وتحت ضوء القمر بدأ بران رحلته في الغابة المظلمة، باحثاً عن حقيقة غائبة وقوة لم يكتشفها في نفسه بعد. وسط الأشجار الكثيفة التقى بران بالحكيم زوران، الذي قرأ في عينيه قصة غدر لم تشهدها الغابة من قبل. أخبره زوران أن الجرح الذي في جسده سيشفى، لكن الجرح الذي في روحه يحتاج إلى صبر المحاربين وحكمة السلاطين. بدأ بران يتعلم فنون القتال القديمة على يد زوران، محولاً ألمه إلى طاقة تفجر الصخر تحت قدميه. وفي تلك الأثناء كانت إيلارا تحتفل في القصر بانتصارها الزائف، غير عليمة بأن القدر بدأ يحيك خيوط انتقام بران. أرسلت إيلارا رجالها للبحث عن بران والتأكد من موته، خوفاً من أن يظهر يوماً ويطالب بحقه المسلوب. لكن بران كان يزداد قوة يوماً بعد يوم، وقد تعلم كيف يتخفى كظلال الأشجار ويضرب كصاعقة السماء. اكتشف زوران أن إيلارا ليست مجرد زوجة خائنة، بل هي جزء من عصابة سرية تهدف للسيطرة على المملكة بالكامل. أخبر زوران بران أن عليه العثور على التاجر عتبة، الرجل الوحيد الذي يعرف أسرار إيلارا المظلمة ومكان ثروتها المخفية. بدأ بران رحلة البحث عن عتبة في الأسواق المزدحمة، متخفياً في زي فقير لا يلفت الأنظار. وفي زاوية مظلمة من سوق المدينة وجد بران أول خيط يقوده إلى عتبة، وهو خاتم والده الذي سرقته إيلارا وباعت. كانت رحلة الانتقام قد بدأت فعلياً، ولم يعد بران ذلك الرجل الضعيف الذي غادر القصر منكسراً. وصل بران إلى مخبأ التاجر عتبة ليجد رجلاً يلفه الغموض ويحمل في عينيه أسراراً قد تقلب موازين القوى في المملكة. أخبره عتبة أن إيلارا لم تكن تعمل وحدها، بل كانت مدعومة من شقيقتها سولانا التي تملك جيشاً من الجواسيس. وافق عتبة على مساعدة بران مقابل عودة العدل للمملكة، كاشفاً له عن نفق سري يؤدي إلى قبو القصر المهجور. بدأ بران في جمع حلفاء جدد من المظلومين الذين اكتووا بنيران ظلم إيلارا وسولانا طوال غيابه. وفي ليلة عاصفة اجتمع الحلفاء تحت قيادة بران، يقسمون على استعادة المملكة وتطهيرها من دنس الخيانة. كانت إيلارا وسولانا تخططان لحفلة تتويج كبرى، ليعلنا نفسيهما ملكتين على البلاد، غافلتين عما يدور في الخفاء. تسلل بران ورجاله عبر النفق السري، حيث كانت رائحة الماضي
تذكرهم بكل لحظة ظلم عاشوها تحت حكم الخائنة. وجد بران في القبو أوراقاً تثبت أن العملية الجراحية كانت مؤامرة لسرقة كليته لبيعها لشخصية غامضة في مملكة مجاورة. صدمة بران لم تزده إلا إصراراً، فقد أدرك أن إيلارا لم تكن تطمع في ماله فقط، بل في أعضاء جسده أيضاً. وفي تلك اللحظة ظهر الحارس تايسون الذي كان وفياً لبران قديماً ليعرض عليه المساعدة في فتح أبواب القاعة الكبرى. استعد الجميع للحظة الحاسمة، حيث سيلتقي الخصوم وجهاً لوجه في ليلة لن ينساها التاريخ. اقتحم بران ورجاله القاعة الكبرى في لحظة التتويج، فصعقت إيلارا وسقط التاج من يدها حين رأت من ظنته مات وعاد من جديد. وقفت سولانا أمام أختها تحاول حمايتها، لكن نظرات بران كانت كفيلة بتجميد الدماء في عروقها من شدة الرعب. أعلن بران أمام جميع الحاضرين حقيقة إيلارا وسولانا، وكيف تآمرتا لقتله وسرقة أعضائه وأموال الشعب المسكين. حاول الحراس التابعون لإيلارا الهجوم، لكن تايسون ورجال بران تصدوا لهم بكل قوة وشجاعة في معركة حامية الوطيس. سطت القاعة في فوضى عارمة، بينما كانت إيلارا تحاول الهروب عبر باب جانبي، لكن الحكيم زوران كان لها بالمرصاد. أمسك زوران بإيلارا وقال لها بصوت كالرعد: الخيانة قد تمنحك تاجاً، لكنها لن تمنحك أبداً قلباً يحترمك الناس من أجله. سقطت سولانا في يد التاجر عتبة الذي كشف للناس كيف كانت تسرق أقواتهم لتبني قلاعاً من زيف وخداع. تم اقتياد الشقيقتين إلى السجن لتبدأ رحلة الحساب الحقيقية على كل ما اقترفته أيديهما من جرائم وبشاعة. وقف بران في وسط القاعة ينظر إلى عرشه المسلوب، شاعراً بالراحة لأول مرة منذ ليلة الجراحة اللعينة. أمر بران بفتح أبواب القصر للفقراء، معلناً بداية عهد جديد يسوده العدل والصدق بعيداً عن كذب إيلارا وغدرها. تقدم بران بجيشه من المحاربين عبر الوادي الضيق، وبجانبه التاجر عتبة الذي فتح له أبواباً كانت مغلقة أمام الجميع لسنوات. من فوق أسوار قلعتها لمحت سولانا بريق الدرع الذهبي، فارتجفت أوصالها وهي تدرك أن الرجل الذي خانته قد عاد ليأخذ حقه. وقف الحكيم زوران على التل يراقب ساحة المعركة، وقد أطلق العنان لقوى الطبيعة لتمهد الطريق أمام بران لكسر أبواب الحصن. اندفع بران بجواده كالصاعقة نحو البوابات، غير مبال بالسهام التي تساقطت حوله كالمطر، فقلبه لم يعد يخشى الموت بعد أن ذاق طعنة الغدر. كان الحارس تايسون كالسد المنيع يطيح بالمرتزقة يمينا وشمالا بفأسه الحديدية، ممهدا الطريق لسيده ليدخل قلب الحصن. داخل القلعة حاولت سولانا إخفاء الكنوز المسروقة، لكن ظل بران كان قد سبق سيفه ليملأ الغرفة بهيبة سلطان لا يرحم. أشار بران بسيفه نحو الصندوق ونظر في عيني سولانا قائلا: الذهب الذي سلب بالخيانة لا يسترد إلا بقوة الحق. من وراء قضبان سجنها شاهدت إيلارا دخان قلعة أختها يتصاعد في الأفق، لتدرك أن مملكة الزيف التي بنتها تتهاوى حجراً فوق حجر. سار بران وسط الأنقاض محتمياً بذكريات والده، وبجانبه زوران الذي لم يكن مجرد حكيم، بل كان الأب الذي لم تنجبه الأيام. قدم عتبة المفتاح الذهبي لبران، مفتاح الخزانة التي تضم أسراراً ستجعل إيلارا تندم على اليوم الذي تجرأت فيه على خيانة السلطان. نزل بران إلى القبو السري، حيث وجد جدرانا تحكي تاريخا منسيا ورموزا قديمة تشير إلى أن مؤامرة إيلارا كانت أعمق بكثير مما تخيل. أشار التاجر عتبة إلى تابوت حجري ضخم وقال بصوت هامس: هنا يرقد سر القوة التي حاولت إيلارا وسولانا سرقتها من دمك. بذل بران وزوران جهدا جبارا لفتح التابوت الحجري، ليخرج منه صوت زئير قديم، كأن الأرض ترفض كشف هذا السر الدفين.
وجد بران لفافة بلورية تشع بضياء أزرق، كانت هي المفتاح الحقيقي لمملكة الأجداد التي تآمرت إيلارا لانتزاعها منه عبر جرح العملية. واجه بران سولانا في زنزانتها ممسكا باللفافة البلورية، لتدرك الخائنة أن كل محاولاتها لإخفاء الحقيقة قد باءت بالفشل الذريع. قرأ الحكيم زوران الكلمات المكتوبة على اللفافة ونظر إلى بران بذهول، فقد كشفت اللفافة أن بران هو الوريث الوحيد لسلالة السلاطين المفقودة. في زنزانتها بدأت إيلارا تفقد عقلها، محاولة محو ذكريات الماضي من على الجدران، بعد أن أدركت أن اسمها سيمحى من التاريخ تماماً. نظر بران في مرآة الحقيقة ليرى السلطان القديم الذي يسكن في عروقه، مدركاً أن الألم الذي عاشه كان اختباراً ليرتقي إلى عرشه الحقيقي. جثى التاجر عتبة على ركبتيه مقدما تاج البلاتين لبران، معترفا به سلطانا شرعيا للبلاد بعد أن أثبت جدارته بالدم والصبر. صعد السلطان بران درجات قصره من جديد، وهذه المرة ليس كزوج مخدوع، بل كحاكم عاد من الموت ليحكم بالعدل ويقطع دابر الخونة. جلس السلطان بران على عرشه المهيب ناظراً إلى إيلارا وهي تساق بالأغلال، لترى بعينيها الرجل الذي ظنت أنها كسرته للأبد وهو يحكم قبضته على مصيرها. فتح بران اللفافة البلورية وتلا منها كلمات الحق، فارتجفت إيلارا وكأن صوت العدالة كان صوتاً يجلد روحها المظلمة أمام الملأ. رفع الحكيم زوران ميزان العدالة، كاشفاً للجميع أن قلب بران الذهبي كان أثقل من كل أحقاد إيلارا وسواد أفعالها. انضمت سولانا إلى أختها في ساحة الحساب، لتدرك الشقيقتان أن مملكتهما المبنية على الدماء قد تلاشت كما يتلاشى السراب في الصحراء. أمر السلطان بران برد المظالم إلى أهلها، وبدأ الخادم كاي بتوزيع الأرزاق على الفقراء ليعوضهم عن سنوات الحرمان التي سببتها إيلارا. أغلق التاجر عتبة خزائن الخديعة إلى الأبد، وسلم المفتاح الأخير للسلطان بران، مؤكداً أن مال الحرام لا يبني قصوراً تدوم. وبينما كان بران يسير في حقول النقاء، بدأ جرحه القديم يشع بنور ذهبي، وكأن السماء تداوي جسده الذي أرهقه الغدر لسنوات. سحبت الشقيقتان وسط صرخات الغضب من الشعب لتذوقا مرارة الذل في الشوارع التي طالما تباهتا فيها بجمالهما الزائف وثروتهما المسروقة. وقف بران مع معلمه زوران يرقبان غياب شمس الظلم وبذوغ قمر العهد الجديد، حيث القوة تستمد من الصدق لا من طعنات الظهر. في هدوء القصر أشعل بران شمعة شكر لقدر أخذ منه كليته ليعطيه حكمة السلاطين ويحرره من حب امرأة كانت سجنه الأكبر. استدعى السلطان بران الطبيب باروس الذي ساعد إيلارا يوما في جريمتها، ليعترف بكل تفاصيل ليلة الجراحة التي سرقت فيها حياته قبل جسده. كشف الطبيب عن سر لم يكن في الحسبان. توقيع غريب على أوراق العملية أثبت أن إيلارا لم تكن تعمل وحدها، بل كان هناك من ينتظر موته ليحل محله. وفي تلك اللحظة كشف التاجر عتبة عن وجهه الحقيقي، لتنهمر دموع بران حين اكتشف أن من ساندته في محنته لم يكن إلا شقيقه المفقود منذ سنوات. تعانق الشقيقان في مشهد أبكى جدران القصر، فقد دبرت الأقدار لبران جيشاً من الإخوة والحكماء ليعوضوه عن غدر امرأة باعت روحها للشيطان. أما إيلارا فقد عاقبتها الأقدار بمرض حقيقي هذه المرة، حيث ذبل جمالها في ليلة وضحاها، لتصبح مرآتها هي زنزانتها التي لا مفر منها. وهب السلطان بران ثروة إيلارا المصادرة لبناء مدارس ومشاف للفقراء، محولاً ذكر الخيانة إلى عمل صالح يخلد اسمه في القلوب. أوصد الحارس تايسون أبواب الماضي للأبد، ووقف بران ينظر إلى مملكته التي أصبحت واحة للعدل بعد أن كانت مرتعاً للظلم والفساد. سلم الحكيم زوران عصاه للسلطان بران، مودعاً إياه بعد أن أتم رسالته،
فالحكماء يظهرون في حياتنا كالشظايا ليضيئوا لنا عتمة الطريق ثم يرحلون. وقف بران أمام قبر والده هامسا بكلمات الشكر، فقد استعاد شرف العائلة التي حاولت امرأة طماعة أن تدفنه تحت رمال النسيان. وفي ختام الحكاية ظهر طفل صغير يحمل عيني بران وشعر إيلارا، ليدرك السلطان أن الأقدار خبأت له وريثا من صلب الخيانة، ليكون هو الأمل الوحيد في تطهير دماء العائلة. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.